How is the weather today? كيف الجو اليوم؟ كيف الجو اليوم؟ The weather is very hot today. الجو حار جدا اليوم. الجو حار جدا اليوم. I think it is going to rain. أظن أن السماء ستمطر. أظن أن السماء ستمطر. The air is cold and fresh. الهواء بارد ونقي. الهواء بارد ونقي. Don't forget to take the umbrella. لا تنسى أن تأخذ المظلة. لا تنسى أن تأخذ المظلة. I love the cold season. أنا أحب الفصل البارد. أنا أحب الفصل البارد. The fog is thick this morning. الضباب كثيف هذا الصباح. الضباب كثيف هذا الصباح. The sun is shining brightly. الشمس تشرق بقوة. الشمس تشرق بقوة. The weather is very pleasant here. الجو معتدل جدا هنا. الجو معتدل جدا هنا. We will go out for a picnic tomorrow. سنخرج للنزهة غدا. سنخرج للنزهة غدا.